دونك توقفنا في هاد العلاقه هادي وقلنا باللي لو ديفلوبمون ديال هاد العلاقه سولمون ماتيماتيكمون غتعطينا هاد العلاقات اللي كاينين لتحت. دونك ملي كنديرو التطبيق ديال كما قلت لك لا سوم كارا دي زيكار، ملي كنشرو هاد العلاقه هادي كتعطينا لا سوم اكس اي او كاري ناقص لا سوم دي اكس اي كلشي او كاري على ان على كلشي على ان. دونك الدور ديالنا هو نفسرو هاد لي سيني هادو وشنو الفرق ما بيناتهم. الوغ كولو كالكول هادشي كيبقى حساب، هادشي كيبقى شويه الحفاظه ديال لي غولاسيون، وإلا عرفتي دير ليهم لا ديمونستراسيون راه مزيان. دونك كاين فرق كبير اللي بغيت نشير ليه هنا، هو كاين فرق كبير ما بين هادي وهادي. لا سوم دي زيكس اي او كاري ولا سوم دي زيكس اي كلشي او كاري. في المثال ديالنا حيت تيتخلطوا بعض المرات، كاين شي طلبه تيتخلطوا اليوم بعض المرات. فاش قلنا في المثال ديالنا حنا 10 ديال الطلبه جبنا النقاط وبغينا نشوفوا شنو هي لا فاريونس ديالنا، شنو هي هذيك النقاط اللي جبنا بشحال بعاد على لا موين، بشحال بعاد على لا موين. دونك شنو هي لا سوم دي زيكس اي او كاري؟ لا سوم دي زيكس اي او كاري هي النقطه ديالي غنرفعها او كاري، النقطه ديال الاخر غنرفعها او كاري، النقطه ديال الاخر غنرفعها ب10 بينا كاع النقاط ديالنا غنرفعوهم او كاري، كل واحد النقطه ديالو غنرفعوهم او كاري، وداكشي اللي رفعنا او كاري كله هو غنجمعوه. لا سوم دي زيكس اي كلشي او كاري اشنو هي هادي؟ هادي كتعني ان النقطه ديالي ما رفعهاش او كاري، ما غنرفعهاش او كاري، غنزيد على النقطه ديال الاخر، النقطه ديال 10 بينا غنجمعوا النقط ديالنا كاملين بلا ما نرفعوهم او كاري حتى نجمعوهم كاملين، حتى نديرو ليهم لا سوم وعاد كلشي نرفعوه او كاري. كاين فرق ما بين هادي وهادي. دونك من هاد العلاقه كندوزو لهاد العلاقه، ان كتجي لهنا و ان كتجي لهنا. دونك ان مع ان هي ان على بويسانس 2. دونك لا سوم دي زيكس اي كلشي او كاري على ان او كاري. الا تذكرتوا الحلقه اللي فاتت قلنا لا مويان، لا مويان اتيغال على سوم دي زيكس اي على ان. اذا لا سوم دي زيكس اي على ان هي اكس بار، وبما ان هذا مرفوع او كاري وهذا مرفوع او كاري اذا كلشي مرفوع او كاري. اذا هذا بويسكو هذا كيساوي اكس بار وهذا الشيء او كاري، دونك اكس بار او كاري. كتشوفوا هنا بلي لا فاريونس قلت لكم هنا سي لا موين دو توت لي زيكار اوتور دو لا موين. اشنو التفسير ديال هذه الجمله؟ نرجعوا لهنا، ملي خديت النقطه ديالي ونقصتها من لا موين وزدت ورفعتها او كاري، وزدت عليها النقطه ديال الزميل ديالي ونقصتها من لا موين ورفعتها حتى هي او كاري، اشنو درت انا اكس ملي درت اكس اي ناقص اكس بار؟ اش كتعني هذيك؟ كتعني باللي بغيت نعرف المسافه ملي خديت النقطه ديالي ونقصتها على النقطه ديال لا موين، بغيت نعرف المسافه اللي انا بعيد بها على لا موين، المسافه اللي انا بعيد بها على لا موين. مثلا سيبوزون كو لا موين ديالنا ب10 بينا النقط ديالنا كاملين لا موين هو 15 وانا جبت غير 12، انا جبت مثلا 17 بغيت نشوف 17 بشحال بعيده على 15، كندير 17 ناقص 15 هي جوج، دونك انا بعيد على لا موين بجوج. الا كنت مثلا جبت 12 ناقص 15 هي ناقص 12 ناقص 15 هي ناقص 3. هاد ناقص 3 ما بغيناهاش تكون سلبيه، بغيناها تكون ما بغيناش تكون عدد سلبي، بغينا يكون عدد موجب. داكشي علاش ترفعوا كاري، كنرفعوا كاري لهاد السبب، هو باش ما يكونوش عندنا دي فالور نيجاتيف. مزيان، دابا شفت لي كارت تيب ديالي، يعني شنو هو لي كارت؟ لي كارت هو بشحال انا بعيد على الموين. شفت ديال الزميل ديالي، شفت ديال الزميل الاخر شدينا كلشي وقسمنا على العدد ديالنا اللي هو 10. اذا في نظركم ملي شدينا كاع لي زيكارت تيب وقسمناهم على 10 شنو درنا؟ راه شفنا الموين ديال لي زيكارت تيب. يعني عندي لي كارت تيب ديالي ولي كارت تيب ديال الاخر، لي كارت تيب ديال الاخر، لي كارت تيب ديال الاخر، حنا شفنا لا موين ديالنا كاملين بشحال بعاد على ديك لا موين اكس بار. شفنا لا موين دي زي كارت تيب بالنسبه لا موين اكس بار.
Donc la variance كتعريف آخر c'est la moyenne de tous les écarts autour de la moyenne. كل ما كان لا فاريونس كبير كل ما كانت عندنا une grande dispersion autour de moyenne. يعني كل ما كان التغير ديالنا كبير كل ما كنا بعاد على لا موين، وكل ما كانت لا فاريونس ديالنا هابطه كل ما كنا قراب لا موين. يعني النقطه ديالنا كاملين راه ما بعيداش على ديك لا موين، راه قريبه لا موين. pour une distribution de fréquence c'est tout simplement كيدخل هاد ان اي، حيت قلت لكم باللي دوك مثلا فاش هضرنا على لي بلونت قلنا راه هادوك لي فالور ديال اكس اي تيكون معاهم التردد ديالهم ان اي. دونك تو سامبلومون كيدخل هاد ان اي في العلاقه. دونك لو سوم كاري دي زيكار سي لا سوم دي ان اي عامل ل اكس اي موا اكس بار او كاري، كلشي على لا غروند ان. دونك كنديفلوبيو العلاقه كتعطينا نفس الشكل اللي كاين هنا، لا سوم دي زين اي اكس اي او كاري موان لا سوم دي زين اي اكس اي كلشي او كاري على غروند ان، كلشي مرفوع على غروند ان. غروند ان كتجي لهنا وكتمشي لهي كتولي غروند ان هنا، غروند ان او كاري لديك الجهه. دونك هاديك لا سوم دي زين اي اكس اي على ان او كاري راه سيتون مويان اللي حسبناها في الحلقه اللي فاتت. دونك بويسكو الفوقاني مرفوع او كاري والتحتاني مرفوع او كاري، دونك سيتون مويان اكس بار او كاري.